اللي كتهضر تاع اعداد بدني، وانت لعبتي لعاب ما لعبش 4 شهور، كان كيتريني في فئة الامان. راه انت من تتحمل المسؤوليه. شكون اللي كيتحمل المسؤوليه؟ واش لعبتي انت اللاعب جاهز؟ ما عرفتيش لاعب. شكون اللي قال لك اللعب هذاك اللعاب 4 شهور ومريح؟ انت دير هذاك التصريحات ديال خاوية في عامرة باش دوز وتلصقها في واحد اخر وتدوز. وكندوي على coaching ديالك ما درتيش مزيان، لا في المباراة السابقة لا في هذه المباراه. عينا ماشي ديال قتل السقف الاخر والسقف الاخر والسقف الاخر، وبطريقة غير مباشرة راه انتقد حتى المكتب المسير اللي جابوه هو، انتقدوا لانه انت المكتب المسير ما كنتيش كدير واحد العمل وما كنتيش كتراقب الامور. وفين هو الدور ديال المدير الرياضي في الفترة السابقة؟ بزاف ديال المعطيات. مثلا متفق معك اخويا امين، اللعابه، الاعداد البدني، واش نقول للصحافه؟ عمري سمعت مدرب انا قالها. انا كلعاب، انا نكون كعميد فريق ديال فريق الوداد الفترة السابقة، غادي يقولها غادي نتقلق، ما غيعجبنيش الحال وغنمشي عنده la séance ونقول شنو كتقول الشريف، تصدق فينا حنا، تحمل مسؤوليتك. كاين عندك ثلاثة ديال اللاعبين مهاجمين في ال banc de touche، وتدخل لميرات لاعب رقم 6 وكتخرج لاعب رقم 6 اللي هو بيار. هذه بوحدها كيخصها دير واحد الجلسة مع الناس ديال الوداد وتشرحها للناس، تقول لهم باش اشنو فكرتي.